من أكثر ما يتعس الناس ويحرمهم السعادة كلام الآخرين. هذه وراها مطلقة، هذه وراها عانس أبطت ما تزوجه، هذا وراه مثلا ترك العمل، هذا ليش أخفى. ومرة أنا حطيت برنامج عن الأسئلة المكررة، يعني الناس أحيانا يلحون عليك بالسؤال: ليش اسمك كذا؟ إيش اسم عائلتك كذا؟ ليش أنت طويل؟ ليش أنت قصير؟ ليش ما تزوجت؟ كل يسألك. وإذا ذكرت طرفة إنه واحد كان شايب انتبه شاب تأخر ما تزوج، وكل ما شافه في عرس قال عقبالك عقبالك عقبالك. فمرة من المرات الشاب هذا شاف الشيخ في مقبرة في جنازة، فسلم عليه وقال عقبالك.